في الدنيا حسنة وفي الآخرة عذاب النار اللهم يا عزيز يا رب ربنا آتنا في الدنيا وفي الآخرة وقنا عذاب النار يا عزيز يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة يا عزيز وفي الآخرة ما أبرأ يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة عذاب النار الحمد لله